السلام عليكم ورمضان كريم. قال لك درنا لكم الكاميرا المخفيه باش نحيو لكم على قلوبكم في رمضان. شوفوا عينة صغيرة، مقطع صغير من الكاميرا المخفية اللي دارتها قناة النهار، ونعاودوا نوليو نعلقوا عليها. عاش حبسني الباص، ما فهمتش واش باه. خوت فلاح حبوا يزوجوا اختهم بالسيف وما لقاولهاش راجل، وحبوا يصيدوا لها واحد من برا ويحليلو اللي طاح في يده. صح وين؟ تسكن في وين؟ خدم بيا ثاني، راح عند فلان. اه، وين تسكن؟ عند الفلان. هم صدموا خاوة كاع خشانو ما يفهموا والو. بلال champion d'Afrique في التايكوندو، منور عقونو ما يفهم والو. ابراهيم رشا في الحباس على جال جال. قلت لك هاي انا عندي طريق خويا، ها يقول لي ربي يسهل. هذا كبير. شكون هذايا؟ انا ما درناش. شكون هذايا؟ كاش يشكي فوق، كاش يشكي فوق، كاش يشكي فوق. والله ما انا خاطيني على الكريك، انا بغينا نقعد معاها. واش تدير معاها؟ هي قالت لي خويا انا كنت اقسم بالله هذا هو اللي. وين تروح اليوم؟ باش نقول لك حاجه، تسمى من الاخر، هذه دوك نقتلها وانت دوك نقتلك، بين زوج ما كومش حين تروحوا منا parce que قبضتك داخل طوموبيل. انا اقسم بالله خاطيني. واه خاصو. بالله عليكم، هذه كاميرا مخفية؟ يعني هذه ضحكة الناس؟ هذه الضحك؟ هذه راهي خرجت خلعة للناس اللي شاركوا في الكاميرا المخفية في اللجان هذوك، ودارت القلقة للمتفرجين. يعني راح تقتل الاخرين بالخلعة، وحنا راح تقتلونا بالقنطة. يعني موش عيب تعاملوا الناس بالطريقة هذه، تشدوهم منا وتخنقوا فيهم وترهبوا فيهم وتخرجوا لهم في الخلايع. قادرين نديروا لهم السكر، قادرين نديروا لهم القلب، قادر يطيح ثم سكتة قلبية. ما خممتوش على هذه؟ والله المهم ديروا كاميرا مخفية وخلاص، كما كانت تكون، على حساب مشاعر الناس، على حساب الجودة، على حساب كلش. هذه الكاميرا المخفية اللي درتوها c'est nul، zéro، بالطريقة ولا بالموضوع. الموضوع يحوسوا يزوجوا خوتهم بالذراع الواحد. كاش ما شفتوا يا ناس موضوع تافه كيما هذا؟ وما خممتوش قبل ما ديروا الموضوع هذا واش من نظرة يهزوها للشعوب الأخرى اللي تفرج الكاميرا المخفية هذه؟ راح تمدوا نظرة سيئة على الشعب الجزائري، باللي الناس تزوج خواتاتها للناس بالقوة وبالترهيب. يعني من الآخر الجزائريين طحاحنا، هما اللي يعرضوا بناتهم بالقوة ثانية، مش حتى بالعقلية. ما تعرفوش تديروا ما تديروش، مو شرط تديروا. واللي ما يعرفش يتعلم، هاو العالم مفتوح. ما شفتوش المخفية تاع الناس الاخرين كيفاش تندار؟ يا اخي يقول لك اللي ما يعرفش يخيط يتبع النفده. ما كنتش انتم اللي اخترعتوها، على الاقل تبعوا الناس الاخرين كيفاش راهم يديروا، الناس كيفاش راهي تتطور. فحالكم غير في تشراك الفم، احسن قناه جزائريه، اول قناه جزائريه. هذه خدمه تاع اول قناه، هذه خدمه تاع واحد مبتدئ عمره دار كاميرا مخفيه يقدر يديرها خير من هذا. وين راه الابداع هنا؟ وزاد ماهيش غير قناه نهار، الكاميرا اللي راهي تدور اكل المخفيه اللي راهي تدور في القنوات الجزائريه اكل zéro، مواضيع تافهه ما تقدرش تكمل تتفرجها. ما غاضكمش هذوك les gens مشاكل رايحين مسافرين، ماهمش حتى مولاد العاصمه. واحد مسكين من تيزي وزو رايح لوهران، والاخر من عين دفله وين رايح. خرجتوا لهم خلعه بهذيك الطريقة، رايحين la Sen TV وتحقروا في الناس. هذا مش عمل فني، هذه حقره للناس. هذه انتم بعاد على الفن، الفن عمره ما كان هكذا. واذا كان كملتوا بالطريقة هذه وما حاولتوش تديفلوبيو رواحكم وتديفلوبيو افكاركم، ما تطولوش منا على عام واحد ما يزيد يتفرج فيكم، توليو تفرجوا في رواحكم وكذبوا على الناس. نسبة المشاهدة، نسبة المشاهدة، قعدوا تكذبوا على رواحكم. déjà الا ما راه درك واحد ما هو يتفرج فيكم. وبطلوا تشرك الفم وشوفوا الكاميرا المخفية تاع الصح كيفاش تخدم، شوفوا الناس تاع الصح كيفاش يخدموا. شفتوا الناس كيف تخدم. السلام عليكم.